السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في لا فورماسيون جي 2 او بيان جي او. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا درس جديد. واولا كنقدم واحد الاعتذار حيت صافي لونطون انني ما درتش دي فيديو اكسيتيرا، ما لحقتش دي فيديو في لاشين، مي كانوا لي ظروف خاصه. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كور جديد اللي هو جي اس تي ال. سانسيرمون مبقيناش كنخدمو بزاف بهاد لي تكنو اللي كندير دابا كوم جي اس بي لي كابلات، مي توجور كاينين دي بروجي اللي سوا كنديرو ليهم باغ اكزومبل لا مانتونونس، سوا سا ديبون ديال على الكليون اكسيتيرا. مي كنحاول انكم تكونوا او بيان تفهموا كاع السيكل دو في ديال جي او باش تحاولوا تعرفوا ابري مثلا منين ندوي على جي اس اف ولا ستروكس اكسيتيرا منين جا وعلاش جا. بون اليوم الكور ديال جي اس تي ال اللي هو جافا سيرفر بيج ستاندار تاغ ليبراري. علاش كنخدموا به؟ كيف ما قلنا اننا لو بروميير بروبليم اللي لقينا في لي سيرفرات هو كنكتبوا كود اش تي ام ال في لو كود جافا. شفنا في جي اس بي لو كونترير، ça veut dire انه كان عندنا ان كود اش تي ام ال ودودون كنديروا واحد لو كود جافا، وقلنا انه بور لا ليزيبيليتي لا سيكوريتي اكسيتيرا ما خاصناش نديروا هاد القضيه. دونك هادشي علاش جا لو جي اس تي ال باش يكوريجي لنا هاد لو بروبليم. ça veut dire انه دون لو كود اش تي ام ال كنكتبوا واحد لو كود اللي ابري كيترادوي لنا داك لو كود اش تي ام ال كود جافا، مي او تيرم دي ليزيبيليتي اكسيتيرا راه بحال كنكتبوا ان كود اش تي ام ال ou bien ce sont des balises XML etc. وهاد جي اس تي ال دابا بحال كنعاود غير واحد النكته، وهاد لو كود جي اس تي ال كيتبازي على واحد لونغاج كيتسمى ال سي سون لي اكسبرسيون لانجويج. اشنا هو يعني كيعطينا واحد ليكسبرسيون واحد ليكريتور باش سوا كنريكوبيريو لي انفورماسيون سوا كنريكوبيريو لي دوني باش بحال كنكتبوا دي روكيت بلي دوني. سي ني با دي روكيت كوم اس كيو ال، مي باغ اكزومبل لا كندير واحد دولار كنحلوا لي زاكولاد سيسيون سكوب، ça veut dire اننا كنريكوبيريو لي دوني من لا سيسيون بوين ان اكسيدو لوبجي بيرسون وغنريكوبيريو لاتريبيو نون. وخاصكم تعرفوا يعني دابا كنحاولوا حغا تشاش حيت لو كور غيكون سو فورم ديال تي بي. خاصكم تعرفوا انه عندنا 4 سكوب. ça veut dire quoi سكوب؟ ça veut dire لا بورتي. شنو هي لا بورتي؟ ça veut dire هذيك لا فاريابل فين غتكون معرفه ليا في لو بروجي، سواء au niveau de la page. الا كانت لو نيفو د لا باج ça veut dire هذيك لا باج جي اس تي ال، ça veut dire لا باج جي اس بي، ديك لا فاريابل غتكون معروفه غير في ديك لا باج. يعني الا مشيت لواحد لا باج اخرى باغ اكزومبل كنت في الهوم ومشيت جو سي با فاليداسيون، دونك ديك الفاريابل اللي مديفينيه في الهوم ما غتكونش مديفينيه ولا ما غتكونش معروفه في الفاليداسيون. في الريكويست كوم لو نون لانديك انه كتكون معرفه غير في لا روكيت، وباغاي في لا سيسيون يعني كتكون غير في لا سيسيون ديال ليوتيليزاتور. دونك كندوي على ان سول يوتيليزاتور. وملي كتكون في لابليكاسيون ça veut dire toute l'application، يعني ديك لا فاريابل راه كتكون معرفه على تو لي يوتيليزاتور اون فيت، يعني كاع لي يوتيليزاتور كيكونوا عارفينها، يعني راه حيت كتكون في لابليكاسيون. سينون الا بغينا على ود ان سول يوتيليزاتور كنديفينيوه في سيسيون، سينون في لا روكيت او بيان في لا باج. يعني الا خدينا واحد ليكزامبل ديال واحد لا فاريابل اللي ديفينيناها هنايا، ديفينينا واحد لا فاريابل وابري هذا هكا كيفاش كنريكوبيريو بيان كنافيشيو لي دوني في جي اس تي ال. يعني كنديرو سي ça veut dire تاغ لي بكور، غنحاولوا نشوفوا هادشي اون ديتاي ان شاء الله. اوت ça veut dire l'affichage، يعني on veut afficher هاد لا فالور هاد الفاريابل باغيين نافيشيوه هنا. دونك كيف ما كتلاحظوا انني ما درتش هاد لي تاغ لي بهادو هاد لي تاغ باش نافيشيو لي فاريابل، يعني هادي راه بحال واحد لا باليز اكس ام ال اللي كتريكوبيري ليها لي دوني اكسيتيرا. دونك الريزولتا غتكون فيد. علاش؟ حيت هنايا ما كيعرفش لا بورتي، ما لقاهاش عنده، يعني هو ما عارفاش، يعني ما كايناش في الميم بلوك. يعني شنو هي لا سوليوشن؟ لا سوليوشن هي انني ناجوتي الباج كونتكست، ça veut dire سكوب ديال لا باج، ناجوتي ليه ديك الفاريابل اللي هي فالور ونافيكتي ليها هاد الفالور. يعني هذا هو لو نون ديال لا فاريابل، يعني الا بغينا نقولوا لو نون ديال لا فاريابل وهذه هي الفالور ودرنا ليها لا كونفيرسيون الانتيجر كومون. الا بغينا نافيشيو دابا الميم اكريتور ابري غتعطينا لا فالور فيكسيون 1. يعني دابا ولا كيعرف الفالور، يعني ديتيكتا لا بورتي اكسيتيرا.
qui est par défaut. Bon, واخا قلت par défaut, mais ما تشدوهاش كيف ما قلتها انا parce que c'est pas parmi les bonnes pratiques. Donc حنا في الكود ديالنا غادي نحاولوا نسويفيو كيف ما قلت لكم في لا فورماسيون جافا كنحاولوا نسويفيو لي بون براتيك. دونك فيما تبغيو تريكوبيريو شي فاريابل ou bien récupérer la valeur d'une variable حاولوا ديفينيو لا بورت واخا باغ ديفو مي حاولوا ديفينيوها باش تعرف يعني كتكون عندك واحد ليدي ديال الفاريابل فين كاينه وفين جايه وعلاش غنخدم بها باغ اكزومبل في ريكويست ما نخدمش بها في سيسيون اكسيتيرا. هنايا كيف ما قلت لكم غادي نشوفوا في اول تي بي غنشوفوا سولمون لو تاغليب كور. هاد لو تاغليب كور اش كيعطينا بزاف ديال لي اوبسيون باغ اكزومبل سوا لي يوتيليزاسيون ديال ال ça veut dire set pour la définition ديال اون فاريابل. يعني هنا ما نبقاوش نديرو بحال هاد ليكريتور كوم سا حيت حنا قلنا خاصنا نإليمينيو هاد الكود هذا خاصو نإليمينيو حيت هذا سي ان كود ديال جي اس بي وحنا هنايا باش نكوريجيو هاد البروبليم. دونك هذا ما كاينش. دونك اش غادي نديرو غادي نبداو نخدمو بلي اكسبرسيون كيف ما قلت لكم ال ou bien le corps ديال GSTL اللي هنايا set pour définir واحد الفاريابل out pour l'affichage remove pour supprimer par exemple la variable اللي ديفينينا يعني باش تسوبريميها يعني utiliser la variable après ما غاديش تبقى خدام بها دونك تسوبريميها كاتش بحال ديال جافا pour كاتشي واحد ليكسيبسيون يعني درتي واحد لا كونفيرسيون اكسيتيرا ديال نيميريك ou bien string vers int وتلونسيات لك واحد ليكسيبسيون هاد كاتش باش كاتشي ديك ليكسبرسيون au niveau de l'HTML. سواء كاين لا جيستيون ديال لي فلو عندك if choice اللي هي بحال switch for each etc for token pour ديال pour les boucles etc وعندنا l'import etc هادشي ان شاء الله كاملين غادي نشوفو soit pour importer un tagli pour faire la redirection pour la définition ديال un URL etc. Bon, Inch'Allah, خصوصا هادو اللي كيكونوا لي بلي يوتيليزي if etc for each. Bon, هادو كيكونوا بزاف يعني لا بلوبار دو طون كنخدموا بكور بزاف. كاين دوطخ كور كوم فانكشن فانكشن باش كنخدموا بلي فونكسيون string. كاين فورما pour formater les données date vers string etc pour traiter les données comme ça. كاين XML تاغليب XML normalement كاين 5 كاين core كاين فورما كاين XML pour le traitement des données XML كاين SQL pour écrire les requêtes SQL au niveau de la page GSP وهذا c'est à éviter وهادشي غنشوفوا علاش pour SQL injection وهادشي كامل غنشوفوا علاش. وكاين فانكشن كيف ما قلت لكم pour les fonctions faites au string etc. Bon pour utiliser le GSTL normalement خاصنا soit utiliser au Maven ou il suffit de copier les deux dépendances spécification et implémentation. Sinon كان télécharger le jar GSTL ou انا كنحاول éviter le passage par le téléchargement des les jars. Pourquoi? Parce que l'utilisateur qu'est-ce que charge انه télécharger قال لي librairie ou bien قال لي les jars. Par contre, Maven, اللي غنحاول ندير عليه كور حتى هويا Maven nous permet ولا كيفاسيليتي لنا هاد لا جيستيون. باغ اكزومبل الا بغينا نخدموا بإيبرنت عارفين انه كيوتيليزي بلان دوطخ جار دونك خاصني نتيليشارجي كلشي يعني اليوتيليزاتور خاصو يتيليشارجي كلشي اكسيتيرا. دونك Maven اش كيدير Maven كيخدم بواحد المانيير هيرارشيك ça veut dire انه مثلا الا كان لو سومي ça veut dire le premier jar اللي هو x qui est utilisé ou bien خاصو بزاف ديال les autres jars x moins etc. donc Maven qui téléchargé لنا هادشي كامل يعني انت كدير مثلا ايبرنت واي جار عارف انه مثلا غيوتيليزي ايبرنت كيتيليشارجي. دونك هذا هو لافونتاج ديال Maven. دونك كان هذا واحد الدرس خفيف ظريف ديال جي اس تي ال. دونك غير باش نحيدو التشاش اشنا هي جي اس تي ال. جي اس تي ال واحد نقدروا نقول واحد هو تاغليب اللي كنيوتيليزيو بور ايفيتي ليكريتور ديال لو كود جافا دون لا باج اتش تي ام ال. علاش؟ pour la lisibilité, pour la maintenabilité par exemple après pour faire la maintenance etc. donc كتكون facile هاد لا جيستيون هادي حيت كيف ما كتعرفوا ان chaque كود خاص يكون ouvert à l'extension et fermé à la modification. Ça veut dire quoi? Ça veut dire اننا نقدروا ناجوتيو des parties facilement يعني نديروا de la maintenance sans modifier grand chose في الكود. Donc
كنظن ان هاد البلا بلا دونك كنديرو غير البلا بلا مي كتكون في لابارتي كود كنتباجاو بزاف. دونك هادشي اللي كاين. ما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.